اليوم حنا في مدينة هانوي، عاصمة الفيتنام، واللي كتعتبر واحدة من أرخص العواصم في آسيا. داكشي علاش في هذا الفيديو غنديكم معايا في رحلة باش نجاوبوا على سؤال واحد: شنو ممكن نشريو ب 100 درهم في هذه المدينة الزوينة؟ اول حاجة غنبدا بها النهار ديالي هو الفطور. بطبيعة الحال غنفطروا. Xin chào. Did you want crepe? Yes. عندهم انواع بزاف ديال الكريب، غادي ناخدو. Did you want Nutella with banana? I think yeah, with banana. I will go with banana. Number 5. Yep, number 5. Do you want to away or sit here? Ah, just here. Sit here. فانا حاليا جالس في قهوة شعبية بزاف، لانه داخل انا في ال centre ديال هانوي، في بلاصة شعبية بزاف، وكاين هنايا جامعه قريبه لي، يعني في هذه البلاصة هادي غتلقى اغلبية الحوايج رخاص. وهنا كيكون التحدي ديالي بدا بهذا الفطور الجميل، واللي خلاه اجمل هو المكان البسيط والشعبي، زائد المراة اللي خدامه في المحل واللي كانت ظريفة بزاف معايا. الشوكولات كيبان زوين صراحة، يعني كيصوبوا لك هما، يعني ماشي كيكون واجد، يعني سخون، واحد الريحة فيه صراحة تيشهي. هذا تقريبا داير بشي 50,000 دونغ، اللي هي تقريبا شي 17 درهم. الكاس القهوة ديالنا وصل، اللي هو باكسيو، فاش هو راه كاس كبير تبارك الله، داير تقريبا بشي 30,000 دونغ، اللي هي شي 10 دراهم، راه كاس كبير. كليت وساليت الماكلة ديالو، مشيت خلص السيدة وشديت الطريق ديالي بلاصة اخرى. وبطبيعة الحال حنا في العاصمة كيكون الزحام ديال بصح، ولكن ماشي مشكل، ولفنا معاهم ولينا فيتناميين حتى حنايا. فدابا لقيتوني غادي نمشي نتغدى في شي بلاصة. بما اننا كاينين في هانوي ما غاديش نحلو مع الحلال، لانه كاينين بزاف ديال المطاعم هنا في هانوي كيبيعوا الحلال اولا كيديروا الماكلة حلال. وانا في طريقي للمطعم اللي غادي نتغدى فيه كندوز على بزاف ديال المحلات على اليسار واليمين، كلشي خدام، انواع واشكال ديال المحلات، وكل واحد والتخصص ديالو. كاين المحلات ديال القهوة، ديال الحوايج، المجوهرات، الى غير ذلك. المهم كيف ما قلت، هنا في العاصمة هانوي غتلقى بزاف ديال الماكلة حلال، ما كاينش مشكل، ولكن في المدن الصغار صعيب تلقى ماكله حلال. من بعد 10 دقائق ديال المشي وسط الدروبه وصلت للمحل اللي جاي على قبلو، واللي التخصص ديالو هو البرجر اللي حلال بطبيعة الحال، وهذا الشيء كيبان حتى من خلال اللباس ديال مولات المحل. انا في الاول تسحابني هذا المحل هذا ديال شي ماليزيا، ولكن سولتها صدقت بانه فيتناميه مسلمة. سبحان الله. يلاه حلات هذا المشروع ديال هذا ماشي بزاف، هي مسلمة ودارت حلال food ولا مطعم مسلم مختص في البرجر. ان شاء الله دابا غادي نجربوا هذا البرجر هذا، نشوفوا المذاق ديالو كيفاش داير. اول حاجة غنلبسوا هذا العجب هذا بحال هكا. يلاه دابا نشوفوا المذاق. بسم الله تبارك الله، هذا راه كبير بزاف، فكاين فيه الدجاج والبصله والخص ومطيشه. بسم الله. على الصوص واعرة. بسم الله. فيه بصلة معسلة، واو فيه واحد المذاق ناضي، والله الا 10 على 10 بالرب. فيه واحد العطرية اللي واعرة، هنا فيتناميين ما كيطيبوش بزاف بالعطرية، هذا فيه عطرية مقادة واعرة. 75؟ 75. كان صراحة واعر، كان فيه واحد المذاق ناضي، يعني 10 على 10. داير 75,000 دونغ اللي هي تقريبا شي 25 26 درهم. هذا السوق ديال الحوايج. المهم هنا خصك تكون عندك مهارة الا بغيتي تقطع ال chantier، خاصك ترد البال مزيان. المهم هذا السوق ديال الحوايج هذا ان شاء الله غادي ندير فيه حلقة خاصة، وغادي ندير فيه تحدي ديال شحال من حاجة نقدر نشريها، شحال من لبسه نقدر نشري. المهم غادي ندير له فيديو هذا بوحدو خاص ان شاء الله. الدخلة ديالو هكا دايره، كاينين souvenirs وشحال من حاجة كيبيعوها هنايا. وهذه هي الحمام، هذه هي الدخلة ديالو، الدخلة ديال انزكان، باب رقم 1. المهم هنا غتلقى فيه كلشي، خصوصا الحوايج، اثمنه مزيانين. بطبيعة الحال خاصك تاوى مع راسك. المهم غادي ندير ليه حلقة بوحدو هنا ان شاء الله. على جو كي داير، يا سلام. شوفوا هاد المحل هذا شنو عندهم. Bánh mì, bánh mì trứng. Bánh mì trứng. Không sausage, không pate. Trứng. Còn chi Ok. Hai, hai, Hai chữ. Hai, Hai, phô mai. Chi. Hai Yeah, chi. cheese phô mai. Phô mai. Yes, hai phô mai. Một quả trứng. Ê chi đây này. Yeah. Nhưng mà Okay. hai phô mai. Yeah, hai phô mai. غادي ناخذ كاسكروت ديال البيض، fromage La Vache qui rit. عندهم هنايا، عندهم بزاف الاختيارات، عندهم بال pork او لا بالخنزير، عندهم باللحم، داكشي كامل، ولكن ماشي حلال. فغادي نشوفوا عندهم غير الكاسكروت ديال البيض مع الفرماج. دابا هو المحل. This mucho. Một chút. Có mùi. Không. No. No. Hai. Okay. هذا المحل نقي، clean good. هذا المحل زوين، الكومير ناضي، البيض ديال بلعاني. المهم مستيلي. هذه هي الدخلة هكا دايرة. هذا هو كاسكروت ديالنا، كيكون فيه البيض كيكون فيه البيض والخضره والفرماج La Vache qui rit. كيكون سخون ومقرمل، واعر صراحة. بسم الله. قرميله واعرة فيه، كومير واعر. المهم نزيدو للحساب. كتحس بالمذاق ديال La Vache qui rit. نمشيو نخلصو. Yeah, thank you. الساندويتش كان ب55,000 دونغ اللي هي 17 درهم تقريبا. Ciao. Hello. How much is the cup? 40. 40? Right. So. Banana. Okay, can I take this one? Okay. Yeah, can I have one? Some more tea. Okay, I'll take it like this. Yeah, like yeah. Okay. Okay. QR. QR. Okay. Cô nhá. Thứ này của cô nhá. Cô đi về. Cô về cô nấu cơm cho con. Okay. Thank you. Okay, thank you. بزاف كتلقى بحال هاد الناس كيبيعوا بحال هاد اللعيبات هادو على الشارع. هذا تقريبا بشي 14 درهم، كيخلطوا لك فيه dessert كامل وتيبيعوا لك. Thank you. هنا كيخلطوا ال dessert. انا كيبيعوه في الشوارع هنا بزاف، تقريبا ب 15 درهم. فيه العنب، فيه الاناناس، فيه التفاح، فيه المانجو، المهم فيه بزاف د اللعيبات. هكا كيكونوا المحلات ديال القهاوي ولا فين كيبيعوا القهوة هنا في فيتنام. كتلقى مديزايني بشكل واعر صراحه. عندهم ديك اغلى قهوة اللي كاينه، اللي كتخرج من هذا الحيوان هذا، داير تقريبا شي 600 الف ل 200 غرام، 200 غرام ب 600 الف، اللي هي تقريبا شي 200 درهم، 210 درهم ل 200 غرام. عندهم الانواع اخرين بطبيعة الحال، عندهم كلشي، عندهم اتاي. المهم اللي عجبني انا هو الديكور، ال design ديال المحل ناضي. حتى الدري اللي خدام هنا صراحة الله يعمرها دار. المهم في كل المحل. Thank you man، bye bye. محلات على اليمين، محلات على اليسار، ديال اي حاجة بغيتيها. فين تشري القهوه، فين تشري ال souvenir، فين تشري الحوايج موجودين هنايا، وفين تقهوى، وفين دير كلشي. فاش تجي لهانوي ضروري غتلقى بزاف ديال المحلات بحال هكا ك souvenir، ممكن تاخذ بزاف د اللعيبات ك souvenir تديهم معاك. ممكن تشري شي souvenir بحال هادي ب20,000. Xin chào. You want sugar? Less, just a little. Một chút. Oh. Sure. You travel in Vietnam? I live in Vietnam. Yeah, I. And you like Vietnam? Huh? You like Vietnam? Of course. The people are so lovely, so nice. You're from Hanoi? Yeah. Stay here with family. Ah, okay. Bao nhiêu? 20. I'm like. Thank you. Thank you so much. Are you? Yes. Thank you. Good to see you. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye. فغادي نساليو النهار ديالنا ان شاء الله، وغادي نساليو التحدي ديالنا بهذا الكاس ديال العصير اللي يساوي تقريبا شي 20,000 دونغ، اللي هي شي 7 دراهم واقيلا بحال هكاك، في القلب ديال هانوي. تقريبا 8 ولا 9 الليل هادي. الشوارع باقي عامرين، المحلات كلشي ناضي هنايا. المهم، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، نشوفكم ان شاء الله فيديو جديد.